اليوم بدنا نعمل سمبوسك بالجبنة بعجينة مقرمشة. أول شي عندي مكونات الحشوة لحتى الجبنة تسيح. لازم نطبخها على النار. بنحط هلأ كل المكونات. عندي هون كاستين حليب، عندي هون جبنة النوع اللي بتحبوه. أنا حاطة 3 أنواع: موزاريلا، أشقوان، جبنة بيضة. عندي هون معلقة زبدة، بقدونس، ملح، سحلب، فانيلا، حبة البركة، سمسم، و3 معالق طحين. هلأ بنحط كل المكونات على البارد. أول شي بنحط الحليب على البارد مع الطحين، معلقة الزبدة، بنحركهم. بعدين نشعل النار. شايفين بس يصير القوام سميك بنحط الجبنة حتى تسيح بهذا الشكل. حط بعدين بقية المكونات، حرك عليهم بطفي النار. حطهم هلأ بجاض كرمال يبردوا. حطهم بالبراد. عندي هون العجينة: علبتين كريمة، كاستين نص طحين، وملح. بنعجن العجينة لحتى ما تلزق بالايد وتصير متماسكة بهذا الشكل. شوفوا كيف القوام. هلا بريحها لبين ما الحشوة تبرد. بعدين بنرقها ونشتغل فيها مثل ما شايفين. بنفرد العجينة السماكة وسط ونشكلها دوائر مثل ما شايفين. بحط الحشوة معلقة صغيرة بكل دائرة وبسكرها بإحكام مثل ما شايفين بالشوكة. بسكرها طبعا مثل ما قلت لكم سماكة وسط كرمال ما تفتح على القلي. عندي هون علبة للتفريز، بحط فيها كيس، بصف عليها البرك، بحط أول طبقة، بعدين بحط كيس، بحط تاني طبقة كرمال ما يلزقوا على بعض بالفريزر. هلأ هون خلصنا أول وجبة. بدي سكر العلبة، بحط كيس وسكر العلبة بإحكام وبحطها بالفريزر. هاي النوعية من الجبنة لازم تطلع من الفريزر على القلي، ما بصير تطلع قبل بوقت، حتى ما بصير تنحط بالبراد. هلأ هون قلت لكم وجبة كرمال تشوفوا القوام، شوفوا كيف الحشوة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك واشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.